اسمع يا جدع انت، تعال لي على هنا على طول، هنا في البيت، وجيب معاك بدله. علشان ايه؟ عامل بيها ايه بدلتك؟ بس بدله تكون جديده. لا مش عشاني، علشان حسين. عشان حسين؟ ليه؟ احنا رايحين فرح؟ بلاش كتر كلام، نفذ اللي بقول لك عليه وبس. يلا تعال هنا حالا. قوم يا سيدنا الافندي، سيب ده قوم. هو شغل الشركة، مستقبل وكيل الشركة أهم من الشركة كلها. وكيل الشركة؟ أنا يعني؟ أنت يعني. تعال تعال هنا. فتح ودانك واسمعني كويس. سامع. ما أنا سبق وعدتك إني أجوزك سميحة. أيوه ليه؟ أنت غيرت رأيك؟ لا ما غيرتش رأيي، لكن لكن إيه؟ في حاجة؟ في لوسي. صح النوم لوسي؟ الواد كلب عقلها حلاوة، طول النهار عمال يتشخلع لها ويتدلع لها ويترقص لها، روكي روكي بوجي بوجي، والبنت صغيرة والحاجات دي روشتها. وفي الوقت اللي حضرته عمال يغازلها بعينيه ويتدلع لها ويودود لها، انت مش مهتم حتى بمظهرك. ماله مظهرك؟ ماله؟ البدلة اللي انت لابسها موضة سنة 1900، والبومباغ اللي خالق نفسك بيه. الله، ايه دخل مظهري في الحكاية دي؟ هي هتتجوزني ولا تتجوز البدلة؟ دي كلها حاجات صغيرة. الحاجات اللي بتقول عليها صغيرة هتخلي سميحة ما تفكرش فيك أبدا. وبعدين؟ أنا ممكن إني أمسك سميحة وأرقعها قلمين وأعقلها. معقول؟ حل كويس. ولو إنها رقيقة ما تستحملش. ونفرض إنها قبلت واتجوزتك، هتتكرر حكايتي مع عم 44، ونعيش ليل ونهار في شمطه وخناق ووجع دماغ. طب والحل ايه؟ اولا الولد المفعوص لوسي ده لازم تحط راسك براسه وتخطف قلب البنت منه. اخطف قلبها ازاي؟ ما دي الحاجه اللي جاي اقول لك عليها. اتفضل قول. انت كلك على بعضك كده بصراحه ما تسواش بصلك. لازم تتفنط وتتنجر وتتقشر. تقشر؟ كلك على بعضك كده. لو كانت اي بنت ما تقبلكش ابدا. انا بكل صراحه لو كنت بنت وغزلتني والله كنت ارقع لك سدادك. الغزل ده نوع من الفن، نوع من الحنجله. طب هتحنجل ازاي بس؟ انا احنجله؟ انا اقول لك ازاي. تعالى حط الحاجه اللي في ايدك دي وتعالى على هنا يا محروق. تقدر تقول لي يا سي حسين لو جات لك بنت ظريفه حلوه كده وعوز انك تغازلها، ايه بيت الشعر اللي هتزغزغ به ودانها علشان توقعها في دباديبك؟ معرفش. طيب فتح عينيك وطرطق ودانك. بص، محروس ده هو البنت الحلوه اللي انت هتغازلها وتشندلها. نقفل الباب لحسن ام 44 تسمع. دلوقتي نعمل جروب. البنت الحلوه شوف ازاي بقى. يا جمالها يا جمالها. هلو هلو. سبحان من ابدع ومن صور. انا فاكر الجمال ده. انا شفت حضرتك اظن لما خدت جايزه الجمال في مسابقه راس البر. كده يتحرك. خسارة ما طلعتش لعمك يا حسين. يلا شخص. أنا شفتك قبل كده في راس البر في مسابقة الجمال لما كسبت الجايزة الأولى. لا ما شفتنيش. إيه ده؟ تقول لك لا؟ خش في عينيه على طول. قول لها أنا متأكد إن أنا شفتك قبل كده.
أنا لا يمكن إني أنسى الوجه الجميل ده، الابتسامة الحلوة والشعر الحرير، شوية فلفلة، البنت زي الكوستليتا اللوز. يلا يا جدع اتحرك. لكن أنا متأكد إني شفتك قبل كده. أنا لا يمكن أنسى الوجه الجميل ده والابتسامة الحلوة والشعر الحرير. بلاش الشعر الحرير ده. دي جري. الطبخة استوت، البنت اتشنكلت. يلا يلا يا جمال. علشان بين ايديا اجمل وارق واخف بنت في العالم. قلت الكلام ده لكام واحده قبلي. طب حطي ودنك على قلبي واسمعيه بيقول ايه. بيقول ايه؟ بيقول سميحه سميحه، كل دقه بيقول سميحه. يا ترى بيقول لها ايه؟ مش فاهمه ايه اللي عاجبه فيها. اسمحي لي الرقصه دي يا مدموزيل. متاسفه تعبانه. ليه ما عرفتيش معي؟ تافه. يلا مين ده؟ ده حسين ابن عمي الميكانيكي؟ وراها ما لقيتش الا دي. هي دي مفيش غيرها، ما تكسفناش امان. اسمع يا محمود. ايه؟ انا اخدها من قصير وامشي احسن. ما تبقاش خواف بقى. الله ازقك. لا انا هروح. لا تروح ده بعد البروفات دي كلها والمجهود ده كله تقول لي اروح. يلا يا الو. الو. متهيألي اني شفتك قبل كده. الله حسين، انت حلقت شنبك؟ شفتك بالاماره في راس البر الصيف اللي فات. وايه الشياكه دي كلها؟ ده انت اتغيرت خالص. لا يمكن انسى الوش الجميل ده والابتسامه الحلوه والشعر الحرير. غريبه. ايه مستني ايه؟ قلبي بيطب بيطب. ايه المساله ماشيه زي المروفه تمام. سفر لها كروان كروان. يلا كل دقه في قلبي بتسلم عليكي وكل نسمه بتناديكي. الله اسمع، ترى ترقص شفت شفت. تعال ارقص. يلا يلا تجوزيني يا سميحة. أتجوزك؟ أنا ليش؟
مشروط في الراجل اللي هتجوزه يا حسين. لازم يكون مدردح، يعرف يرقص، يتكلم، مقطع سمكة وديلها زي ما بيقولوا. ودي حاجات انت طبعا ما تعرفهاش يا حسين. ولوسي بيعرف مش كده؟